السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. الفكرة السائدة لدى كثير من الناس أن السعودية ليس لديها أي علاقات مع إسرائيل، وأنها لا تقبل السلام معها حتى تلتزم إسرائيل بالمبادرة العربية التي تقر بوجود إسرائيل وتسمح لها بدولة على حدود 67. وتنص هذه المبادرة أنه في حال التزمت إسرائيل بهذا الكلام فإنه لا مانع من تطبيع الدول العربية معها بشكل كامل. السلام مع إسرائيل والتطبيع معهم ما فيها مشكلة نطبع معهم، مش عندي مشكلة معهم إذا كان أقيمت دولة فلسطينية على حدود 67 اللي يبونها الفلسطينيين نفسهم والقدس عاصمة لها، أنا ما عندي مشكلة معهم. يعني بمعنى السعودية لماذا تدفع السعودية ثمن مواقف لدول أصلا ما لها علاقات معهم؟ وعلى الرغم من أن قبول إسرائيل بالمبادرة العربية يعني التطبيع الكامل معها والاعتراف بحقها في أراضي فلسطين التاريخية، لكن في الفترة السابقة تطورت العلاقة بين السعودية وإسرائيل دون أن توافق إسرائيل حتى على هذه المبادرة العربية، وأهملت القضية الفلسطينية وصارت على الهامش. بل كما تعلمون فإن التوسع الإسرائيلي مستمر والأوضاع تزداد سوءا يوما بعد يوم في القدس المحتلة كما هو معلوم للجميع. وخلال العام الماضي ظهرت على السطح شخصية سعودية مثيرة للجدل، وهو الجنرال أنور عشقي مدير مركز الشرق الأوسط للدراسات الاستراتيجية في جدة والمقرب من دوائر القرار في المملكة العربية السعودية. هذا الرجل يعتبر بمثابة مدير العلاقات السعودية الإسرائيلية، ولديه العديد من المقابلات مع مسؤولين إسرائيليين. Hello and welcome to Inside Magazine. I'm David Matlin. Well, Anwar Eshki is a former Saudi general who's now one of the closest advisors to the new King Salman. The director of the Middle East Center for Strategic Studies in Jeddah, he's the man through whom Saudi Arabia and Israel talk, a dialogue that can alter the future of the Middle East. These two countries don't have a lot in common, but they do share a common enemy and opponent, Iran. And Eshki embodies a new strategy, the strategy of peace. Saudi Arabia, the general who wants peace, a report by Enrique Zimmerman for I-24 News. أيضا خلال الفترة الماضية أطلق هذا الجنرال تصريحات خطيرة حول السلام مع إسرائيل، والعجيب أنه يطلق هذه التصريحات ثم يعود إلى منزله في جدة دون مساءلة أو عقوبات، وهذا يكشف عن إقرار النظام السعودي بهذه التصريحات، حتى وإن خرجت تصريحات أن عشقي لا يمثل الحكومة السعودية، إذ أنه لو صرح بضرورة السلام مع القاعدة أو داعش مثلا فإنكم تعلمون مكان الرجل الطبيعي وهو سجن الحائر. ومع ذلك نحن نعلم أن الحكومة على الأقل تستطيع منع هذه التصريحات المستفزة من شخصية معلوم أنها مقربة من دوائر صنع القرار في السعودية. أثناء لقاء أنور عشقي مع دوري غولد أحد شركاء نتنياهو والمدير الجديد لوزارة الخارجية الإسرائيلية، أكد عشقي على ضرورة السلام مع إسرائيل ولم يذكر شروطا لهذا السلام كما كانت السعودية تعلن سابقا. وذكر عشقي أيضا في هذا اللقاء نقطة مهمة وخطيرة، وهي تشكيل قوة عربية بمباركة أمريكية وأوروبية. والغريب أن اللقاء كان في يونيو 2015، وبالفعل تشكلت هذه القوة العربية بمباركة أمريكية وأوروبية في أواخر 2015. ليس هذا هو محور الفيديو، لكنها ملاحظة على الهامش لا أكثر. والآن دعونا نشاهد هذه التصريحات ثم نعود للتعليق. أما حقل أوغادين الواعد في إثيوبيا فسوف يوحد القرن الأفريقي برئاسة إثيوبيا، وسوف يتم بناء جسر بين القرن الأفريقي والجزيرة العربية، هو جسر النور الذي يربط بين مدينة النور في جيبوتي ومدينة النور في اليمن. وهذا يتطلب عدة أمور. الأول: 1. تحقيق السلام بين العرب وإسرائيل. 2. تغيير النظام السياسي في إيران. 3. وحدة مجلس التعاون. 4. تحقيق السلام في اليمن وإحياء الميناء الحر في عدن، لأن ذلك سوف يحقق التوازن الديمغرافي
في العمالة بالخليج. 5. إنشاء قوة عربية بمباركة أمريكية وأوروبية لحماية الدول الخليجية والعربية والمحافظة على الاستقرار. 6. السرعة في إرساء قواعد الديمقراطية بثوابت إسلامية في العالم العربي. 7. العمل على إيجاد كردستان الكبرى بالطرق السلمية، لأن ذلك من شأنه أن يخفف من المطامع الإيرانية والتركية والعراقية التي ستقتطع الثلث من كل دولة من هذه الدول لصالح كردستان. وأرجو التوفيق والسلام في الشرق الأوسط، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نأسف على طول الفيديو، لكن كان ضروريا أن نترك السياق مكتملا كي يرى الجميع أن السلام الجديد مع إسرائيل لا يتطلب الشروط القديمة التي كانت السعودية تتمسك بها سابقا. وذكرت في الفيديو معلومات أخرى تتعلق بالقوى العربية وإيجاد وطن قومي للأكراد على حساب العرب وتركيا، بدعوى أن ذلك يؤثر على إيران، مع العلم أن الأكراد في إيران أكثر استقرارا من تركيا والعراق وسوريا، وبالتالي فإن المتضرر هي الدول العربية وتركيا وليست إيران كما يزعم أنور عشقي. لكن على العموم ليس هذا هو موضوع الفيديو. نحن الآن نوثق كيف وصلت العلاقات السعودية الإسرائيلية إلى شكلها الحالي، ولماذا لا تنفي السعودية بشكل صريح هذه العلاقات، بل تقوم باستضافة شخصية يهودية متطرفة وهو الأمريكي توماس فريدمان الذي زار السعودية أواخر العام الماضي، وأكد بعد عودته أن القضية الفلسطينية لم تعد تشغل النظام السعودي، بل لم تذكر مطلقا خلال زيارته للرياض. Tom, you published a column recently. You just got back from Riyadh, spent time with the Crown Prince and the Deputy Crown Prince and Defense Minister. How do you think the Saudis would react to the kind of ideas we're discussing here? Well, the first thing I can tell you is that I've heard the term Israeli and Palestinian mentioned a lot more this morning than I did in 4 days in Riyadh. So, did they mention it at all? I heard it almost never. And I don't want to suggest that they don't care anymore. كما شاهدتم، هذه هي تصريحات توماس فريدمان بعد عودته من الرياض، ويؤكد هذا الكلام بقوة تصريحات وزير الدفاع الإسرائيلي موشي يعلون، حيث ذكر أن الجيران العرب لم تعد القضية الفلسطينية ذات أهمية بالنسبة لهم، بل محور المناقشات حول إيران والإخوان المسلمين والجماعات الجهادية فقط. هيا بنا نشاهد هذه التصريحات التي توثق هذه المعلومة كي ننتهي منها تماما. נדבר עם שכנינו ושכנותינו, בעיקר עם ההנהגות. הנושא הישראלי-פלסטיני הוא לא בראש סדר היום. כשיושבים מדברים איתם, אז איראן והציר השיעי כאמור, והאחים המוסלמים, חמאס, קרוב אלינו, וארגוני הג'יהאד העולמי. לא הנושא הישראלי-פלסטיני. נכון שכלפי חוץ הנושא תופס נפח הרבה יותר גדול מאשר באמת כשמדובר על האינטרסים. كما شاهدتم الآن، وبعد هذه البراهين تأكد لدينا أن السعودية وطبعا معها الدول العربية لم تعد تهتم بالقضية الفلسطينية فحسب، بل صارت تبحث عن علاقات قوية مع إسرائيل، لكنها لا تعلن عن ذلك لأسباب تتعلق بالحفاظ على شكل النظام السعودي أمام الشعوب العربية والإسلامية. وفي المقابل لا يستطيع الطرف الآخر الإسرائيلي إخفاء هذه العلاقات طويلا. والسؤال الآن، هل تمثل تصريحات أنور عشقي النظام السعودي؟ الإجابة نعم بالتأكيد، وقد ذكرنا سابقا أن النظام السعودي بكل بساطة يستطيع أن ينفي هذه العلاقات أو أن يمنع أنور عشقي من الاستمرار في هذا الطريق، ولكن هذا لم يحدث إلى الآن. فبعد مقابلة أنور عشقي مع المسؤول الإسرائيلي في يونيو 2015 قام بلقاء آخر مع قناة إسرائيلية في سبتمبر من نفس العام، وأدلى بتصريحات خطيرة حول العلاقات مع إسرائيل.
في هذه المقابلة أكد أنور عشقي على أمور خطيرة، منها الاعتراف بإسرائيل بل الإقرار بأحقيتها في الأراضي المقدسة. نعم، قال أنور عشقي إن إسرائيل صارت واقعا، وأن السعودية ترغب في أن تتعايش الدول العربية مع إسرائيل، وأن الذين لا يوافقون على التعايش مع إسرائيل يفكرون بعواطفهم. طبعا المفهوم الصحيح للتعايش مع إسرائيل هو التطبيع، وأما التعايش فهو موجود منذ الاحتلال الصهيوني لأراضي فلسطين، والمقصد الحقيقي هنا هو التطبيع الكامل. فلنستمع إلى هذا الكلام على لسان أنور عشقي لقناة I-24 الإسرائيلية. Before this time, the Arab believe or they want to push Israel out of the Palestine, but Israel become reality in the land. For that reason, Saudi Arabia like to live together, Israel and the Arab countries. The people of Arab still don't accept because they thinking, the people mostly thinking by their emotional, but the government and the scholars thinking about their interest and mind. وكما سمعتم الآن، الحكومات وعلماء الدين يفكرون بعقولهم، لكن هذه الشعوب المسلمة التي ترفض التطبيع مع إسرائيل يبدو أنها جاهلة من وجهة نظر عشقي وتفكر بالعواطف. والسؤال الآن، هل نسيت الحكومة السعودية وأنور عشقي تصريحات الملك فيصل حول ضرورة زوال إسرائيل؟ هل كان الملك فيصل في هذا الوقت عاطفيا مثلا؟ وإذا كان هناك الآن من يقول بأن العرب يقبلوا بقرارات الأمم المتحدة، فإننا نرفض ذلك رفضا باتا. ونحن حينما نصارح بسياستنا لا يهمنا أن يزعل الغرب أو أن يتكدر الشرق، لأن الشرق والغرب اتفقوا على هضم حقوق العرب وسلبهم أراضيهم المقدسة. What sequence of events he would like to see now in the Middle East? أول كل شيء زوال إسرائيل. The first thing is the extermination of Israel. وحتى لا يتاجر أحد بورقة الملك فيصل، فإننا نذكر أنه الحاكم السعودي الوحيد الذي أعلن ضرورة زوال إسرائيل، ومعلوم أيضا أنه اغتيل بسبب ذلك، ومن قتله هو أحد أفراد الأسرة الحاكمة بتحريض من إسرائيل والولايات المتحدة. ومنذ عهد فيصل إلى الآن ونحن نشاهد تحسن العلاقات السعودية الإسرائيلية، إضافة إلى موالاة أمريكا بشكل كامل في السلم والحرب كما هو معلوم الآن للجميع. نعود مرة أخرى إلى أنور عشقي وتصريحاته المخزية للقناة الإسرائيلية، حيث قام بالتأكيد على أحقية اليهود التاريخية في الأراضي المقدسة منذ عصر إبراهيم عليه السلام، وحتى إن لم يقل ذلك صراحة لكن واضح جدا أن هذا الكلام يعجب الجمهور اليهودي. We need to live in peace in this country because this land, holy land, and this is land for Abraham, our father and your father. أني مخام بخل بيلي هجن على الشالوم. كما سمعتم ورأيتم، هذا الرجل يغازل الشعب الإسرائيلي، ومع ذلك لا يزال يسرح ويمرح بين العاصمة الرياض وجدة وأمريكا وغيرها من البلدان، ولا أحد يخرج ويكذب كلامه مطلقا. وأقصى ما حدث أن بعض الصحف أكدت على غضب الشعب السعودي من تصريحات أنور عشقي، وأنه لا يمثل الحكومة السعودية. سؤال آخر، هل أنور عشقي يغرد وحده في هذه القضية الشائكة؟ الجواب لا، بل معه مثلا تركي الفيصل، وهذا الرجل لا يقل أهمية عن أنور عشقي، إذ أنه أرفع مسؤول سعودي يصافح مسؤول إسرائيلي في العلن، وطبعا ما خفي كان أعظم.
لكن ذلك حصل علانية في عام 2010 بندوة السياسات الأمنية في ميونخ، حيث جرت مصافحة قوية بين الأمير تركي الفيصل مدير الاستخبارات السعودية السابق وبين نائب وزير الخارجية الإسرائيلي داني أيالون، وأثنى عليها ممثل الولايات المتحدة في المؤتمر. ما كان من الأمير الفيصل سوى التوجه لمصافحة أيالون. السيناتور الأمريكي جو ليبرمان الذي أدرك على الفور أهمية اللحظة لم يدعها تمر من دون تعليق. أود القول إنني أقدر بشكل كبير هذه المصافحة التي حدثت للتو. أقدرها باعتباري عضوا في مجلس الشيوخ الأمريكي، ولأن إسرائيل والمملكة السعودية حليفان مهمان ومقربان للغاية من الولايات المتحدة، فإنه يحدوني الأمل في أن تقود هذه المصافحة للمزيد من التفاهم بين هذين الحليفين. وقبل أي تبريرات لهذه المصافحة، نريد أن نسمع حكم هذه المصافحة من أحد مشاهير علماء المملكة السعودية، الشيخ محمد صالح المنجد. طيب، ما حكم مصافحة من يحتل بلاد المسلمين؟ طبعا هذا نوع إقرار واحتفاء، لأن المصافحة دليل إيش؟ ترحيب. يعني أنت لما بتصافح واحد بترحب فيه، فكيف يجوز أن تصافح مجرما قاتلا؟ طيب، فإذا واحد مجرم قاتل هذا لا يصافح. كيف يصافح مجرم قاتل يده متلطخة بدماء المسلمين؟ كما استمعتم، فهذا هو رأي علماء المملكة في هذه المصافحة أيا كانت المبررات. ومع ذلك فإن تركي الفيصل على ما يبدو استمر في محاولات التطبيع مع إسرائيل، حيث قام بمقابلة مع صحيفة هآرتس الإسرائيلية في نفس توقيت مقابلة أنور عشقي مع القناة الإسرائيلية، وأكد في هذا اللقاء حرص السعودية على السلام، وأثنى خلالها على رئيس الوزراء الإسرائيلي بنيامين نتنياهو، كما أنه أجرى لقاءات عديدة سابقة مع مسؤولين إسرائيليين، وكالعادة الموقف الرسمي السعودي غائب كما هو الحال مع أنور عشقي. وبالمناسبة تركي الفيصل يجب أن يمنح لقب رجل المصافحات عن جدارة، خصوصا أنه في شهر فبراير الماضي قام بمصافحة ساخنة مع وزير الدفاع الإسرائيلي موشي يعلون في مؤتمر الأمن الدولي بميونخ للمرة الثانية، وفي نفس المكان لكن مع مسؤول آخر، ولكن هذه المرة وزير دفاع وليس نائبا لوزير الخارجية. وحتى لا يطول الفيديو لن نناقش ولن نستعرض هذه المقابلات بشكل مفصل، لكن لدينا مقابلة خطيرة ومهمة لرئيس الوزراء الإسرائيلي بنيامين نتنياهو تؤكد نجاح هذه التحركات السعودية، حيث أكد في مقابلة مع فريد زكريا بالمنتدى الاقتصادي أواخر شهر يناير 2016 أن السعودية تعتبر إسرائيل دولة حليفة وليست عدو. فلنشاهد سويا هذا التصريح الخطير. I think Saudi Arabia recognizes today that it needs a path to reform as well, and they see, as do many in the Arab world, that they see Israel as an ally rather than as an enemy because of the two principal threats that threaten them. The first is Iran, and the second is Daesh. كما شاهدتم جميعا الكلام واضح وصريح جدا، ونكرر مرة أخرى، لو كانت السعودية ترى هذا الكلام خطأ لصرحت بذلك في بيانات رسمية. وللعلم السعودية تصدر بيانات رسمية للرد على أشياء تافهة تتعلق بتصريحات بعض الأشخاص هنا وهناك عن حقوق الإنسان مثلا، فلماذا لا يخرج الجبير ويعلن أن تصريحات نتنياهو غير صحيحة مثلا؟ هل من المعقول أن يصرح رئيس وزراء إسرائيل شخصيا بهذا الكلام ولا يرد أحد على هذه التصريحات بالنفي أو التأكيد؟ لو كانت التصريحات في صحيفة صفراء مثلا أو من مسؤول إسرائيلي صغير كان من المعقول تجاهل هذا الأمر، لكن يبدو كما أشرنا في مطلع الفيديو أن السعودية راضية تماما عن هذا الأمر وعن هذه التصريحات، ولو كانت فعلا ترفض هذه التصريحات لأصدرت بيانا رسميا بذلك. وهذا الكلام يقطع الطريق على كل من يقول هذا نتنياهو كذاب، هذا الفلاني كذاب، أنت تصدق صهيوني. يا رجل، نحن لا نصدق أحد، نحن نقول إن السعودية لم تصرح بنفي هذه الأمور على الرغم من خطورتها، وهذا الكلام صادر عن وزير دفاع، رئيس وزراء، شخصيات بارزة وليست شخصيات عادية.
ولذلك عليكم أن تلوموا الحكومة ولا تلوموا من ينقل هذه التصريحات. أيضا لدينا فيديو موثق حول العلاقات السعودية القضيبة مع الكيان الصهيوني، ونظرا لطول الفيديو فإننا ندعوكم إلى المشاهدة عبر الضغط على البطاقة الموجودة أعلى الفيديو الآن. In fact, ladies and gentlemen, the Saudis never really helped the Palestinian Arab population in Palestine, either with financial aid, and they have a few finances at their disposal, as you might guess, or significant military support. Successive Saudi peace plans culminated in the Saudi initiative of Crown Prince, now King Abdullah, promoting a permanent settlement of the Israeli-Palestinian conflict. And may I remind you that the original Saudi plan made no mention at all of the Arab refugee issue. I wonder why. وهناك أدلة أخرى على التعاون السري بين السعودية وإسرائيل، وذلك من خلال التحالف الدولي بقيادة أمريكا لمحاربة الإرهاب في سوريا والعراق. ربما يستغرب البعض من هذا الأمر، حيث أن السعودية ودول عربية أخرى يشاركون في هذا التحالف مع أمريكا وبعض الدول، ولكن المفاجأة الكبرى أن إسرائيل تشارك سرا في هذا التحالف لعدم إحراج هذه الدول أمام الشعوب الإسلامية. من أين جئت بهذه المعلومة؟ هذه المعلومة جاءت على لسان وزير الدفاع الإسرائيلي موشي يعلون خلال لقاء على قناة أمريكية، ونحن نتفهم أن هذه مفاجأة لكثير من الناس، إذ أن الشعوب العربية لا تشاهد من الإعلام الأمريكي إلا ما ينقل إليهم عبر وسائل الإعلام والإنترنت، وقد تجاهلت الصحف ووسائل الإعلام العربية هذه التصريحات لأنها لا تخدم الأنظمة العربية. هيا بنا نستمع إلى هذه التصريحات المفاجئة لوزير الدفاع الإسرائيلي في دردشة مع شارلي روز عبر قناة أمريكية. Thank you for your honesty. What does Israel want to do? Does it want to participate? Does it think it could make a difference? And does it appreciate the fact that many people say, no, if Israel participates, it's so counterproductive that it would not help us? We have enough challenges apart from ISIS far away from us. Yes. But you know that we have very good relationship with many parties who participate in the coalition. First of all with the United States, some other Western parties, and as well as Arab parties. So by having this bilateral relationship, sharing intelligence and so forth, this is our contribution to the operation. We understand that it's quite sensitive to have us publicly on board. So you can do it covertly and privately, but not publicly. Yeah. كما سمعتم، الرجل يتفهم مسألة عدم إعلان إسرائيل عن المشاركة في التحالف الدولي لأن به دول عربية من بينها السعودية والإمارات لعدم إحراجهم. وهناك نقطة أخيرة نختم بها هذا الفيديو الذي حاولنا أن يكون قصيرا، لكن للأسف كان لابد من توثيق هذه المعلومات، وقد تجاهلنا التفصيل في بعض المعلومات منعا للملل، ويكفي فقط أن تقوموا بالبحث عن العبارات التالية على اليوتيوب، مثلا أنور عشقي وإسرائيل، تركي الفيصل وإسرائيل، وسوف تجدون عشرات المقاطع الأخرى التي تثبت المقابلات والحوارات مع القنوات الإسرائيلية والمسؤولين الإسرائيليين. وهذه النقطة باختصار أن التحالفات الحالية بين السعودية وبعض الدول العربية لا تمثل أي تهديد على أمن واستقرار إسرائيل، بل العكس، فإن إسرائيل تشعر بارتياح شديد من هذا التحالف السني، كما أسماه عاموس جلعاد رئيس الهيئة الأمنية والسياسية في وزارة الدفاع الإسرائيلية. نختتم هذا الفيديو بهذه التصريحات، ونأمل أن يدرك الجميع أن الحقائق المذكورة في هذا الفيديو ليست آراء من فريق عمل شؤون عربية، بل هي تصريحات لشخصيات سعودية وإسرائيلية قمنا بجمعها وترتيبها فقط كي تتضح الصورة أمام الجميع. There is new positive, not new, but there is like positive phenomena. I call it Sunni axis. It's Egypt, Saudi Arabia, UAE, Hashemite Kingdom of Jordan. It's some kind of Pax Americana. There is criticism in these states vis-a-vis United States, but generally speaking,
they are preferring United States support. And the relations between United States in these countries are very powerful and strategic ones. And I think this alliance, the Sunni alliance that I've mentioned, is a great contribution to the stability in the Middle East, and at least, of course, to Israeli interest. And we do have with them peace. It's not peace between United States and Canada, but it gives Israel at least stability. The peace, even it's called peace, is very important. And our security relations with our neighbors are very important, and enhancing, not everything is our IDF. This strategic alliance we do have with our neighbors are very important. نشكر لكم حسن المشاهدة، ونرحب بكافة الآراء حول الفيديو عبر التعليقات أو المراسلة. لمزيد من التواصل مع قناة شؤون عربية يرجى الاشتراك ومتابعة الحسابات التالية: تابعونا على موقع تويتر، اشترك الآن في قناة اليوتيوب، تابعونا على الفيسبوك، تابعونا على جوجل بلس، تابعونا على انستغرام. بادر بالاشتراك في هذه المواقع كي تحصل على كل جديد. وشكرا لمتابعتكم قناة شؤون عربية.